ال shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك بصير فيكم تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم غير تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الصنف لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم، بنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما إلهم إلا يستعملوا مورينجا powder ومورينجا tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات المعروفة عالميا ب miracle tree، يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%، لأنه ما فيها أي عنصر اصطناعي أو مواد حافظة. والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها 10 مرات فيتامين A أكثر من الجزر، وفيها فيتامين E أكثر من الليمون والكيوي، فيها كالسيوم 17 مرة أكثر من الحليب، فيها بوتاسيوم 10 مرات أكثر من الموز، وفيها 20 مرة حديد أكثر من السبانخ، فيها proteins أكثر من الحليب. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون ومطري للمعدة، مقوي للضفير والشعر، ومنقي للبشرة، مؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونطهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل هال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ علبتين مورينجا tea وعلبة مورينجا powder ب $35 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. إجمالا مشكلة الوزن إلها حل، بس شي مرة فكرتوا بمشكلة الطول؟ مع Smart طول رح تزيدوا طولكم بشكل كتير سهل ومريح. هالقطعة المصنوعة من مادة ال rubber فيكن تحطوها بال shoes من جوا، وهي كفيلة بأنه تزيد لكم طولكم لحدود 5 سنتيمتر. Smart طول ما بتسبب وجع وما إلها أي عوارض جانبية بفضل المواد المريحة المصنوعة منها. قطعة ال rubber بتاخد شكل الإجر جوات ال shoes، وهيك فيكن تتحركوا برياحة من دون ما تزحتوا أو تتضايقوا بالمشي. مع Smart طول صار فيكن تستغنوا عن أحذية الكعب العالية يلي بتتعب وبتوجع الظهر، وهيك فيكن تلبسوا حيلا shoes مريح وتحصلوا على الطول يلي بدكن إياه من سنتيمتر لحدود 5 سنتيمتر. ما عليكن إلا أنه تحطوا قطعة من Smart طول جوات ال shoes، وهي كفيلة بأنها تزيد لكم طولكم لنتيجة أحسن، وحتى تتعودوا عليها أكتر وأكتر بدكن تستعملوا قطعتين من Smart طول، وتدريجياً فيكن تزيدوا كمية السنتيمتر، وبعد مرور أسبوعين هيك بتتناسب مع أجركم وبتاخد الشكل المناسب جوات ال shoes. بس ب$20 فيكن تحصلوا على Smart طول، والعلبة بتتضمن 10 قطع وكل قطعة سنتيمتر واحد. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم بلا أي كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان. Shoe organizer شبه خزانة بتنظم وبترتب الأحذية. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك، يعني ما بتنخزق وبنفس الوقت منا تقيلة بالحمل. Shoe organizer بتساع 12 جوز أحذية مقسمة لعلب وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا عملية الاختيار تبع ال shoes بلا ما نتلبك بفتح العلب المسكرة يلي بتكون مجمعة بالخزانة. بسعر $26 بتحصلوا على shoe organizer قياسها مناسب كتير، 60 ب 55 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها مناسب ومرتب. ب $26 فيكن تحصلوا على shoe organizer هالشبه الخزانة يلي كتير مرتبة، ومثل ما قلت لكم وزنها خفيف ومناسب. العرض هلا مقابل شراء 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على الرقم 01 44 55 55، وب $26 بتوصل لعندكم بلا كلفة دليفري. لكل ستات البيوت يلي بتهمهم ريحتهم، cordless sweeper هي الحل. هالمكنسة على البطارية يلي ما إلها شريط وما بدها كيس وما بيتعدى وزنها الكيلو واحد، بتسحب كل شيء من الصغير للكبير، إن كان على السجاد، على البلاط وعلى الباركيه. مثل ما شايفين بيجي معها chargeur والبطارية من جوا، ما قلنا إلا نشرجها ونستعملها لوقت طويل. شوفوا شو هينا على الباركيه، بدنا بس نمرقها على الأرض وما في لزوم أبداً نشد، متركها تمشي لوحدها. الشيء المنيح كمان إنه بتلقط كل الزوايا لأنه مزودة بفرشاية على طرفها. وإذا بدنا مرقها تحت التخت أو الخزاين أو حيلا شي تاني، شوفوا شو practical، بتوطوها بهالشكل وهيك بصير فيكم تفوتوها وين ما بدكم. وأكيد هيدا الشيء بيتطبق مثل ما قلت لكم على السجاد وعلى البلاط. يعني بمختصر صار فيكم ما تعتلوا هم إذا أولادكم وقعوا بسكوي أو corn flakes أو حيلا شي تاني. كتير سهلة التنظيف، بدنا بس نشيل الجارور بهالطريقة ونكب الأوساخ. هال machine مثل ما ذكرت ما بدها كيس وضبها كتير هين، فينا نعلقها على الحيط أو نحطها ورا الباب، يعني ما بتاخد محل أبداً، وأكيد مكفولة لمدة سنة. لتحصلوا عليها اتصلوا على best seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم ب $46 وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم دايما تتصلوا على best seller على الرقم 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.